السلام عليكم خوتي الطلبة. اليوم جيت معكم في l'épisode الخامسة ديال statistique، وبين نخدم معكم la dépendance linéaire. الا بغينا نخدمو هاد la dépendance linéaire، خاصنا ها هي القاعدة ديالها، la formule R x x y كتساوي ال covariance ديال x y على l'écart type ديال x و l'écart type ديال y. وعندنا الجدول، عطونا هذا الجدول هذا اللي منو غناخدو دوك القيم باش نحسبو هادو. ولا بغينا نحسبو هاد l'écart type خاصنا وريتكم كي تحسبوهم، l'épisode الثانية تقريبا je pense، غتلقاوها في ال description، رجعوا ليها وغتشوفوها كيفاش تحسبوا. خاصك ضروري تحسب la variance وضروري تحسب x barre و y barre. المهم غنكتب القواعد هنا باش نمحيهم. x barre هذا بعدا، هذا la dépendance linéaire كاينه في statistique 2، يعني ديك اللي كانت في S 2، دابا راه جمعوها statistique 1 مع statistique 2. المهم ال chapitre الثاني تاع statistique. x barre كتساوي واحد على n la somme ديال x i، و y barre كتساوي واحد على n la somme ديال y i. ال variance ديال x كتساوي واحد على n. هاد القواعد ضروري غتحتاجوهم الا بغيت تحسبوا هاد la dépendance linéaire. واصلا statistique راجعوا هي القواعد وما تخافوا والو، statistique فيها القواعد وطبق القيم، راه كيكونوا عندك في الجدول، كلشي كاين عندك. ال variance ديال y كتساوي واحد على n la somme ديال y i أس اثنان ناقص y barre اللي هو ال moyenne أس اثنان. صافي، هادشي اللي كنحتاجو باش نحسبو هادشي. و l'écart type راه كنعرفوهم، l'écart type ديال x كيساوي جذر la variance، و l'écart type ديال y كيساوي لنا جذر variance ديال y. مزيان، دابا خاصنا نحسبو x barre. مزيان، x barre لا نحسبوها واحد على n. هاد n هي هما هادو، هما واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، عندنا خمسة فهنا، فهمتو؟ خمسة اللي عندنا ماشي بحال ديك la série الاولى تاع سميتو les effectifs كيعطيوهم لنا، كتحسب بحال هكا. فهاديك الاولى statistique الاولى بحال هكا كيكونوا n i، كتكون هنا n i جوج ثلاثة أربعة خمسة، وكتحسبوا جوج زائد ثلاثة هي خمسة زائد ربعة هي تسعود زائد خمسة هي 14، وكديروا N كبيرة كتساوي 14 كتجمعوا. لا، اما هنا في le cas الاول، اما في الحالة الثانية، هاد le cas الثاني هذا كتحسبوا غير هنا شحال عندك من خانة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، يعني n هي خمسة، هي كتساوي غنديرها direct واحد على خمسة la somme ديال x i، يعني ستة زائد ثمانية زائد 12 زائد ربعة زائد 16، كلشي هادشي بيتقسمو على خمسة. و y i كلشي تاني 30 زائد 26 زائد 70 زائد 20 زائد 80 مقسومة على خمسة، هاد خمسة اللي كاينة هنا. صافي، غندير pause باش نلقى الحساب نشوف. احنا فاش حسبنا x barre الاولى، هي عطاتنا 9.2 و y barre عطاتنا 45.2. نعاود عاوتاني نقول لكم هنا الا بغينا نحسبو كتجمع x barre كتجمع واحد على n la somme ديال x i هي ستة زائد ثمانية زائد 12 زائد ربعة زائد 16، كلشي مقسوم هادشي على خمسة. هاد خمسة من جبناها قلنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، عندنا خمسة الخانات، هادي هي n كبيرة. وهنا 30 زائد 26 زائد 70 زائد 20 زائد 80 مقسوم كلشي هادشي على خمسة، وعطاتنا 45.2. ال variance ديال x، la variance ديال x اش قلنا؟ هاد la variance ديال x كتساوي واحد على n la somme ديال x i أس اثنان ناقص x barre au carré، هي نفسها، غير واحد الحاجة اللي كنديرو هاد n قلنا كتساوي خمسة، x i هنا كاينة أس اثنان، من نديرو ستة أس اثنان زائد ثمانية أس اثنان زائد 12 أس اثنان زائد ربعة أس اثنان زائد 16 أس اثنان. ناقص مقسوم على 5 ناقص x barre أس 2، هي 9.2 أس 2. ونفس الحالة غنديروها ال variance ديال y. غندير pause باش نلقى الحساب. زعما رجعنا لكم تاني. فاش حسبت لقيت ال variance ديال x كتساوي 18.56 وال variance ديال y كتساوي 612.12. نتوما عاودو تاكدو، هما عندك الجدول، ها هما الجدول، نقلوه، ديرو pause ونقلوه داكشي. المهم حنا كملنا هادشي. قلنا l'écart type ديال la variance كنديرو هنا جذر l'écart type ديال x جذر la variance ديال x. شحال لقينا؟ جذر 18.56 اللي هي جذر 18.56 اللي هي عطاتنا 4.31، 4.31. وهنا جذر 612.16، جذر 612.16 اللي هو 24.74، 24.74. صافي، دابا يمكننا نحسبو هادي la dépendance linéaire. يمكننا دابا نحسبوها. la covariance راه عندنا، لا واه باقي لنا ال covariance خاصنا نحسبوها. سمحوا لي، ال covariance قلنا كنحسبوها بهذه الطريقه، هي القاعده: 1 على n la somme ديال x i في y i ناقص x barre y barre. والتطبيق ديالها راه ساهل، ها هو الجدول عندنا هنا. سمحوا لي راه خدام معايا في الوسخ، ولكن المهم هو تفهموا. قلنا ال covariance 1 على n la somme ديال x i في y i، يعني la somme ديال 6 في 30 زائد 8 في 26 زائد 12 في 70 زائد 4 في 20 زائد 16 في 80، مقسوم على ديك 5 اللي قلت لك. 5 هي 1، 2، 3، 4، 5، مقسوم على 5 ناقص y barre x barre. y barre 9.2 و y barre 45.2. المهم غندير pause باش نلقى الحساب ونرجع لكم. فاش حسبت لقيت la covariance كتساوي 101.76. دابا غنحسبو هاديك la dépendance linéaire اللي هي R، اللي قلنا R x y كتساوي ال covariance على l'écart type ديال x و l'écart type fois l'écart type ديال y. السلام عليكم، رجعنا لكم عاوتاني من بعد ما حسبنا هاد la dépendance linéaire. لقينا ال covariance هي 101.76، l'écart type ديال x لقينا 4.31، l'écart type ديال y لقينا 24.74. القاعدة هي التطبيق العادي درنا، لقيناها 0.95. بعدا كنعاود كنأكد لكم بلي هاد l'exemple هذا درتوه من عقلي، فهمتي؟ لحقاش statistique كلها حساب، statistique هي الاحصائيات بالدارجه، والاحصائيات فيهم هي الحساب، فهمتوا؟ تقدروا حتى نتوما ديروا des exercices من عندكم. المهم هو l'essentiel كيفاش تفهموا، فهمتي؟ كيفاش تحسبوا la covariance، la dépendance linéaire. شتي هاد la dépendance linéaire شحال فيها؟ يقدر ال prof يكون فيها 5 النقط حتى ل6 النقط، لحقاش كتحسب فيها ال covariance، l'écart type، ال variance، x barre، la moyenne، كلشي، فهمتوا؟ المهم كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne في يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ووريو القناة لصحابكم، وريها لهم بحال هكا، لحقاش في S2 ولا في S4 ولا S6 غنخدم معكم ان شاء الله كلشي. غنبدا معكم من A حتى Z. اللي ما فهم شي حاجه يلقى la page ديالي في الفيسبوك في la description، يصيفط ليا message اللي عندهم شي تمارين ولا شي حاجه نخدموها ما فهمهاش. مرحبا على الراس والعين. دمتم في امان الله.